اهلا وسهلا البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير. نتمنى يلقاكم هذا الفيديو في احسن الاحوال. المهم مسبقا مبروك علينا هذا الشتي واللي صبات. الله يدخل علينا بالصحه والسلامه والله يعطي علينا يا ربي على قد النفع. المهم بلا ما نطول عليكم، بما ان هاد الفيروس اللي كاين اغلبيه الوليدات من وليداتي تقريبا طايحين هاد المنزله اللي كاينه دابايا. اغلبيه الوليدات اللي كنسقسي على وليداتها كتقول لك راهم طايحين بالمنزله والكحه والسخانه. المهم كنتمنى لكاع الوليدات يا ربي الشفاء العاجل، الله ينزل علينا يا ربي رحمته تيحيد لينا هذا الفيروس يا ربي. المهم انا جبت لكم واحد الوصفه، قلت علاش لا ما نتقاسمهاش معاكم. انا معظم الوليدات مرض بالكحه وكيكحوا بزاف. انا صراحه جربت جميع السيروات الولادي، اغلبيه السيروات، ولكن الحمد لله ما لقاوش استحسان. كاع اللي لقاو استحسان كتفوتهم نهار يومين وكتعاود ترجع ليهم. ولكن ملي جربت هاد الوصفه اللي دابا دايره تقريبا ضجه في الفيسبوك كلشي تقريبا تستعملوا، هي اصلا هي اللي كانت الاولى والناس الاولين كانوا كيستعملوها، عمرهم ما شربوا لا سيروات لا انتيبيوتيك لا حتى شي حاجه. المهم الوصفه شنو فيها؟ هو اللفت الابيض. اللفت الابيض كلشي المغاربه تيعرفوه، ولكن راه عنده واحد الدور مهم في علاج ديال الكحه. والله القسم البنات الا بلا حلوف بلا حتى شي حاجه جربتها، والحمد لله وليداتي كانوا فيهم كحه بزاف، ولكن الحمد لله خففات عليهم، ومع المداومه تقدر تحيد. والله كنصحكم انكم تجربوها. المهم بلا ما نطول عليكم الفيديو باش ما يجيش طويل، كنحتاجو هنا اللفت. عندنا هاد اللفت بلاتي يا ربي، عندنا هاد اللفت على هاد الشكل، واخا تكون كبيره ماشي مشكل، الاحسن انها هذه تكون كبيره. عندنا هاد اللفت الابيض، سواء كانت طويله ولا هاد المكركبه ماشي مشكل. غنوريكم الطريقه، حتى البنات اللي حينها في الفيسبوك، ولكن اغلبيه كتقول لك راه ما عرفتش الطريقه، وفعلا اللي ما كيجربهاش راه ما عارفش شنو غيدير ليها. المهم نكمل معكم. نجيبو موس، هذا موس كنشدو على هذا الشكل هكا، على هذا الشكل بحال هكا. كتحاولوا تحيدوا هاد الزوائد، كنخويو هاد الشيء، كنخويو هاد اللفته، نقدروا كاع نديروا معلقه، ونحاولوا انكم هي كتبغي شويه الخاطر باش تخوى. وهاد اللفت تقريبا كلشي كيعرفها، خصوصا انها ملي تلاحظت في الفيسبوك قلت علاش لا ما نشاركهاش معكم. وطلبوني الدريات قال لنا يا ريت ديري لنا فيديو عليها، وقلت ندير فيديو. المهم غنحاول انني نخويها من الداخل ونتلاقى معكم. وانا البنات رجعت معكم من بعد ما خويت اللفت، خويتها من الداخل. هذا الشيء اللي حيدت منها هانتوما، ولات على هذا الشكل بحال هكايا. نقرب لكم الكاميرا هكا، هانتوما شتو ولات خاويه، الداخل ديالها خاوي. غادي نحاول انني نحيد ليها حتى هذا الراس تاع اللفت من التحت، نحاول نحيدو، وغندير فيه تقيبات غير رقاق هكايا. والله الا هاد الوصفه افيكاس البنات. المهم نحيد هاد البقايا ديال اللفت، ولكن نخلي هادي. نجيب شي طبسيله زعتر هانتوما، نحط فيه اللفت ديالي، وعندي هنا السكر كلاصي. كاين البنات كيستعمل السنيده، ولكن انا السنيده كتبقى شويه
نديرها في هذوك الحبيبات ما كدوبش مزيان. احسن حاجه هي السكر كلاصي. تنشدو السكر كلاصي كنعمرو به هاد اللفت هكايا بحال هاد الشكل. تنعمروها نيت مزيان متخافوش. والله الا افيكاس المراه اللي حامله وفيها الكحه، اي واحد، دريري صغير دراري صغار كلشي كبار وكلشي. هانتوما انا عمرت هاد البنات. نحاول انني ندير يدي بحال هكا. هاني البنات ساهله ماهله وما طولش حتى الفيديو باش ما يجيكمش طويل. ومن بعد ما عمرناها بحال هكايا نفتحوا لها الجوانب ديالها هكا هنايا ونغطوها هكا. نغطوها على الشكل فاش قطعناه هكا. نغطوها ونجيب شي دليفه باش تبقى هاد الزلافه غتبقى فيها تقطر حتى الغد ليه. فهمتوا يا البنات؟ دابا من بعد ما درنا لها الطريقه بحال هكايا من بعد ما عمرناها بالسكر كلاصي كما شفتوا معايا وداكشي كنغطيوها بابي سولوفان بالسولوفان وتنديروها في شي زلافه اللي تكون نقيه واستعمال زعما الا طاح داك السكر داب هذاك السكر مع اللفت ملي كيذوب كيولي عندنا بحال السيرو المهم ما سبقش لكم الاحداث. غنخليكم حتى الصباح ان شاء الله وما غندير لا مونتاج لا حتى شي حاجه باش تشوفوا شنو علاش حصلت. المهم كما قلت لكم غنشدها بحال هكايا وتنحطها فوق هذا بحال هذا الشكل. فهمتوا البنات؟ بحال هذا الشكل بحال هذا الشكل. هانتوما كتبقى هادوك التقيبات اللي درت لتحت هنايا في هاد البلاصه ديال الفجل عفوا الفجل ديال اللفت غيبقى يتقطر منه هذاك السكر كلاصي وكيشرب هذاك المواد ديال اللفت. الماء ديال اللفت كيشربو وكيهبط كيتقطر غير بوحدو طبيعي بلا حتى شي حاجه. كيبقى يتقطر حتى كنحصلوا على واحد السيرو اللي هو طبيعي بدون مواد حافظه. المهم بلا ما نطول عليكم الفيديو حتى غدا ان شاء الله ونتلاقى معكم ونصور معكم كاع هذاك الشيء اللي غنحصل عليه. وانا رجعت معكم البنات من بعد ما خليت اللفته ديالنا الليله كامله كتسقطر. جيت نوريكم النتيجه النهائيه ديالها. كيف ما كتشوفوا معنا كانت عامره بالسكر كلاصي. دابا ما بقاش داك السكر كلاصي، بقات تقريبا شي معلقه. غنخليها تكمل ماشي مشكل. انا غير قلت غادي نوريكم الوصفه ديالي. وها نتوما السيرو ديالنا الطبيعي تقريبا بحال هذاك السيرو اللي كيتخلط مع الماء كيولي بحال هذاك الشكل. والله العظيم البنات الا البارح بنتي ما نعساش ليا بالكحه ونضت في هذاك الليل كنقلب تقريبا شي 3 لقيت اللفته يلاه دارت تقريبا شي 2 معالق ديال هاد المحلول اللي عطاتنا. والله العظيم الا شربت ولا في نص الليل ونعسات نعسه واحده. قسما بالله كنصحكم انكم تجربوه وتردوا عليا الخبر. ها نتوما البنات شي كيجي بحال هذاك السيرو الطبيعي. هانتوما تقدروا تعطوا الوليدات الصغار كما قلت لكم راه الحامله اللي جاتها الكحه وما بغاتش تشرب الدوايات. ها هو طبيعي البنات.
وانتم البنات غنعطيه قدامكم لولدي، غنعطيه ليه. هانتوما البنات هو هذا هو السير، انا نعطيه لولدي قدامكم. صراحه هما مولفين عليه تياكلوا ليا. هانتوما البنات غنعطيه تقريبا معلقه كبيره. تمام. زوين زوين حبيبي، ما تبقاش في الكحة. وبهذا الفيديو نقول لكم نتلاقاو في فيديو جاي ان شاء الله. يلا باي باي، ما تنساوش تكومونطوا لي لتحت على قبل هذا السيرو. وانتوما غنشارك معكم حتى بنتي الصغيره، حتى هي كنعطيها من هاد السيرو نيت، فعلا سيرو، حتى هي كنعطيها منه. غادي نشارك معكم حتى هي، حتى ما تقدروش، ما تخافوش زعما، ما تخافوش تقولوا لا غنعطيو لوليدات صغار ولا كلشي كيستعملوا كبار وصغار. هانتوما حتى هي معلقه. ماما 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 هاكا ماما هاكا. يلا نتلاقى معكم في الفيديو الجاي. الى اللقاء، سلامة البنات.